هادشي اللي سمعت على شركة ارفاديس، ان شركة رائعة وعندها جوده زوينة في الكاميرا و qualité زوينه، وهادشي علاش تواصلت معكم اخويا. مرحبا بك السي عدنان. كنت محتاج الكاميرات من اجل المشروع ديالي ديال الدجاج، وتواصلت مع شركة ارفاديز وجاو حتى لعندي، ودابا راهم غادي يركبوا لي الكاميرات باش نراقب الدجاج ديالي. انتم عارفين بان الدجاج خاصني ضروري نراقبه، خاصني نراقبه من الخطر، يقدر يكون شي خطر اللي غادي يقدر يهدد ليا الدجاج ديالي من الكلاب، من خطر السرقه، من بزاف الاخطار اللي يقدروا يتعرضوا ليها الدجاج ديالي. وكذلك باش نراقب الخدامه، واش جاو ولا ما جاوش، واش دايرين خدمتهم، واش جمعوا البيض ولا ما جمعوش البيض. واليوم راه جات عندي شركة ارفاديز باش يركبوا لي كاميرات. مرحبا بكم. الله يحفظك. عطينا اخويا شي معلومات على هذه الكاميرا. مرحبا، كما عودونا الناس كاملين وكما كيعرفوا علينا، شركة الارفاديس جابت لنا اليوم كاميرا ديال الطاقة الشمسية اللي كيخدموا غير بالطاقة الشمسيه، يعني ما يحتاجوش الضوء. ما محتاجوش ضوء. بالنسبة للانترنت راه كيخدموا غير بالكارطه 4G، يعني ما تحتاج لا ويفي لا والو. بحال دابا انت هنا مثلا ما عندكش الويفي وما كاينش الضوء، غتخدم غير بالطاقة الشمسية وبالكارطه 4G. بالكارطة 4G. وتكونيكطيها مع التليفون ديالك وتبقى تراقب الضيعة ديالك فين ما كنتي. مثلا هاد الدجيجات تبقى تشوفهم، واخا تكون مثلا راك عارف انت مثلا كتخرج كتمشي اي كنسافر بزاف. غتبقى تشوف داكشي من التليفون ديالك. ها هي هذه الكاميرا راه دارت ثلاث العدسات، دارت ثلاثة ديال العدسات، فيها ثلاث كاميرات في كاميرا واحده، كتبقى تحرك في جميع الاتجاهات. ها هما اللوحة ديال الطاقة الشمسية ديالها جوج. وبالنسبة للكاميرا راه كتجينا بهذا الشكل هذا، ها هي كما كتشوف راه فيها ثلاثة الكاميرات وثلاثة كيتحركوا من التليفون. وحتى بالليل. حتى بالليل بالصورة بالالوان، راه فيها الضوء. الا انت شفتي اخويا عدنان، خلينا نحط هذه الله يحفظك. الا شفتي هنايا راه فيها هادو راه projecteur ات ديال الضوء، راه كيشعلوا هادو، ها هما هادو هنايا راه كيشعلوا. ملي كيشعلوا كتولي تصور هي بالالوان في الليل، وهادو انت كتحكم فيهم من التليفون ديالك، كدورهم من اليمين ولا اليسار، هذه هي. وفيها التتبع. بالنسبة لك حتى هنايا مثلا تقدر بلا ما دير تتبع، لحقاش عندك الدجاج désactiver ولا تخدمه بحال بحال، وتحكم فيها من التليفون ديالك وتشوف وتراقب الضيعة ديالك السي عدنان. تبارك الله عليكم، الله يعطيكم الصحة. انا دابا غادي ندوزو غادي نركبوها وغتشوف داكشي ان شاء الله بالتليفون ديالك كيفاش غيجي ان شاء الله. شي حاجة سير مزيانة. اخويا، هادشي اللي سمعت على شركة ارفاديس، ان شركة رائعة وعندها جوده زوينة في الكاميرا و qualité زوينه، وهادشي علاش تواصلت معكم اخويا. مرحبا بك السي عدنان، الله يحفظك. ورينا تبارك الله اخويا عليك. طريقه الخدمة كي غتمشي، ونشوفوا في الاخر غتشاهدوا معنا النتيجة كي غتكون. ان شاء الله. دابا غندوزو إن شاء الله. نركبوها. يلا مرحبا. صحيح طالعنا.